السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى كامل تكونوا صحة جيدة يا ربي وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. وحشتوني وحشتوني، غبرت عليكم مده طويلة هذه ما بقيت حطيت لكم في اليوتيوب. رمضان كريم، الله يجعل لكم بالصحة والسلامة يا سيدي ربي، وبطول العمر ان شاء الله، وبراحه البال والصحة اللي هي اهم حاجة، الصحة الصحة. المهم كعارفين دابا داز نص الكبير ديال رمضان ان شاء الله يا ربي، وباقي غير قليل ان شاء الله يا ربي. فالناس بزاف كتقلب هكا تشري حويجات لوليداتها للعيد وداكشي. فانا اليوم جبرني الحال مشيت كاريفور، قلت انصور لكم واحد شوية، ندير لكم واحد mini vlog هكا تاخذوا افكار على الاثمنه، وكذلك الا كان شي حاجة منقصين. كنتمنى الفيديو يعجبكم، فقط نتوما عملوا لي واحد ال like وواحد ال partage، حيت الفيديو تما يبقى ناعس، حيت شحال ما حطيت فاليوتيوب ما تروجش الفيديو. فكنتمنى منكم فقط تدعموني بواحد ال like و partage، وانتم معايا. كنتمنى الفيديو يعجبكم. بنات شوفوا كاينه هاد البوديات، كاين هاد البوديات هادو عندهم هاد العنيق، شحال دايرين هادو؟ دايرين 8 اورو، 7 اورو 99. كاينه في هاد الخريط دارو فيه هاد البيج، وكاينه بحالو في البيض، في البيج والاسود ياكو. وكاينه هاد السريولات هادو دايرين 13. المهم ها هما، ما عرفتش انا قلت واقيلا ناخذ هاد البيسه، عجبتني. عجبت لكم؟ يجيو مع بعضهم. قبطي هيدا. ايوا كاينه هاد الصالوبيطات هادو، ما كيعجبنيش الصالوبيط. دايرين بشحال؟ 13 هما، 12 93. السريولات فيهم حتى الالوان، كاينه في ال gris هما نفس الثمن، وفيهم حتى في azul marino. كاينه عاود هادو، قبط الايوب هادي بلاتي. كاين هاد الشنيدرات هادو جوني بحال البنيتات، شنضرب بشحال؟ ب 18 زعما ديال ديزني. المهم ها هما فيهم السروال واخر ديالو. كاينه هادو الطير 4 سنين كبيرة هي والسروال ديالها ياكو. وكاينه هاد، كاينه في الكحل هاد السراول اللي قلت لكم، كاينه في الكحل ثم نفس، لا 10 اورو. هادو ما فيهمش ال taille، لقيت غير taille 23، taille كبارين. ما عرفتش الا باقي شي جهة واحدة اخرى، الله اعلم. كاينه القويميجات كيجيو هيدا classe. انا عندي شوف كاينه في البيض، انا عندي في البيض، وكاينه في الشويبي شفتوا، ومعاهم سراول ديال الجين ها هما، ولكن ما فيهمش الطايات. طبعا كاريفور ديكم غتكون نتوما كاينه الطايه، ها هي 10 دايرين 10. وكاينه في الجين في ال gris عفوا زعما ب 13. كاينه هادو شورتيس جوج ب10. كاينه في هاد ال gris وهذا، وكاينه في هاد ال verde وهذا ماشي جافة كيخلصوا عجبره تما. كاينه هادو بوديات جوج داك طيحهم 6 اورو فيهم جوج، ونوت حتى الصغارين. لا كاينه ايوب حتى اخرين غير شوف. هادو بنات حوايج ديال الكره. كاينه هادو حتى هما تشنيدرات صراحة، هادو هما زوينين. نشوف شحال دايرين هادو ب6. هادو بحال جاو شوية sport، هذاك اللي هزيت انا جاو classe، ما عرفت يا لهوي. صافي هاد الجهة هادو فيها بنيتات، بلاتي نصور لكم. لا الذكورة، هادو ديال الذكورة انا اصلا عندهم بحالهم. هيا هادو 6. كاينه هادو كيتنساو جوج 8. كاينه هاد ال style هذا عاوتاني 8 جوج. هادو راه جوج سراول شفتو. كاينه في الشويبي تشاندر على كمالو، كاينه بحالو في الزيتي 10. المهم نصوركم عاود شوية ديال البنيتات. شوف البنيتات، ويلي ويلي استغفر الله يا ويلي. شوفوا هادي 20 صح كتحمق، فيها هاد اللوين وفيها هاد اللوين. شوف السبيبطات شحال دايرين 16. هانتينا كاينه جين حتى هما كاينه سالوبيطات حتى هما. زيد شنو اخر كاينه هادو شحال دايرين؟ شنو 8. الصراحة الحوايج البنيتات كاينين. نرجع على شوية نوريكم. ها 6 فيهم جوج، هما السريولات ديالهم 5 فيهم جوج. المهم حوايج زعما البنيتات العيد. عندكم هاد الكسيوات هادو صراحة فنين، وكاينه حتى هادو شوفوا 13. كاين هاد الكسيوات البنات حتى هما يا بنيتات كبارين شوية. ما كيعجب هاد السيد هذا اللي بنيتات ديالها باقي ما فيهمش فهامات، كيقول لك خصني شي هادي 16 اورو. شوف كاينه هادي شحال هادي ما فيهاش الثمن، 13. هاي. 12.99. نشوفو ماص كاين شي حاجة البنات. شو كاين هاد السراول هادو منين شحال دايرين؟ غير 13. هادو اللي خارجين دابا في الموضة ديال البنات، ولكن غير ساعة الوسخ. شوف مع القميجه ديالها فنه، ها لبسه غزاله العيد. شو كاين هاد الشاندر هو السروال ديالو. شحال هادو؟ ديك فرويسن ولا كيفاش كنقولهم 20. شو هاد الموتيرات مزيونين، بنتي ما شافتهمش، كي شافتهم كلصقت نشوف 16. كاين هاد البيخامات راهم ناقصين لهم 8 اورو. ما عرفتش واش غير ديال البنات ولا كاملين ديال الذكوره. شتو هنا كاين شي بعض الحوايج منقصين لهم. كاين هاد السبرديلات مثلا نديرو لهم 7. شوف 7. شوف فن اللي عندها بنيتات 13. شوف انا ولدي كاينه هذا شمن طايه 7، كانوا ب20. شمن طايه في هذه؟ 22 كبيرة. شنيونه. لكن شوف كاينه هذه عاوتاني هي ديال التكورات 6. شنو طايه فيها؟ ماشي 24 30 كبيرة. شوف كاين هاد البوتيوات هادو حتى هما زوينين 7. ما تشوف فنين. كاين حتى في الكحل. شفتوا في الكحل حتى هما 7. كاين هادو الصبر خصك تصوم 8. هانتوما البنات شوفوا كاين هنا هاد البانطوفات هادو شحال مزيونين 3 الاورو. دابا شوف الحاجة ديال الشتوى كتبرا دابا رخيصة، فهمتوا؟ كاين هاد ليغينز هادو باورو 99 منقصين فيهم. هادو البياسات الاخرى اللي كيشيطو. كاينه كامسيتات غير ب 99، كاينه باورو 99. كاينه هاد الشورتيس هادو دايرين ب 10 9 اورو 99. المهم كاريفور فيها شي شوية وصافي، ماشي شي حاجة اللي عندها les bébés. كاين البانيال فيه شوية ديال التخفيض. المهم اللي عنده العواوس تيتوين وداكشي باقي كيديروا بانيالات فكاريفور ديال التخفيضات في البانيالات. حتى الماركة ديال ماركة كاريفور، وكاينه حتى الماركة ديال دودوت حتى هما منقصين فيها واحد شوية. المهم اللي كتبغاتها ولا اللي بغات تاخذ بانيال ولا شي حاجة، المهم تكون عندها فكرة وصافي. المهم انا خرجت من كاريفور مشيت فاميلي كاش نتقدى واحد شوية. صراحة كنت بغيت نصور لكم اكثر، بارو عرفتو كتجي غير كأذن العصر الساعة كتبقى كتجري. وحنايا ما سكناش انا في هاد المدينة، سكننا مدينة واحدة اخرى، فهمتوا؟ وين كنخصني نرجع بحالي على حساب الفطور وداكشي، فما صورتكمش بزاف. هنا البنات اللي بغات تعمل الحلوة فمنقصين السكر فاميلي كاش دايرة غير 89 سنتيم الكيلو. كانوا دايرين غير 69 قبل ديك السيمانة د رمضان الاولى، قبل ما نقرا بشي يومين كنت هزيتو غير 69، دابا داروا له 89. المهم السكر ناقص الصراحة بزاف فاميلي كاش مقارنة مع السوبيرات اخرين. وهنا الفانيلا سكر فاني تا 59 سنتيم ليه يقدر يقدم مع فاميليا كاش وكتبغي تقدم منه ولا شي حاجة. غير سمحوا لي كنلهت انا في الفيديو تبقاو كيجريو عليا دق تنفس اختي. المهم الحمد لله. هنا البنات هادو ديال الحلوى 3 اورو 99، هكا كيزينوا بها السكر اللي عجينه السكر حتى هي ب 2 اورو 99. هاد عجينه السكر ولات غالية وما كتلقاهاش، الناس اللي كتبغي ديرها كتزوق الصابلي بعجينه السكر. هنايا كي كتشوفوا هادو حتى هما للتزيين ب 3 اورو 99. هاد الملونات اللي كيلونوا بهم الشكلاط 2 اورو 99. انا سابقه مجربهم زوينين واخا شوية غاليين الصراحة، 2 اورو 99. كاينه تما بيبيتات الشكلاط، كاينه هذه خيلاتينا. انا قلت زعما دابا تكون حلال ولا شي حاجة ساعة، لا هذه البنات راه مكتوبة فيها grasa de cerdo ديال الحلوف. المهم تردوا البال من هذا باش تشريوها ولا شحال من واحد صراحة الله غير كيهز حاجة بلا ما كيقراها. المهم انتما شفتوا مكتوب هنايا de cerdo، شفتوا خيلاتينا. المهم هذيك ما تصلحش، هما تقريبا كاملين انا قريتهم لي تمايا كاملين فيهم الجيلاتين داك. ديك من غير هذه agar agar، هذه نباتي. راه كاينه حتى ميركادونا، شفتوها؟ عقلوا عليها البنات اللي كيبغيو هاد الاخر، وعاد غير اورو 9 سنتيم، بصراحة رخيصة مقارنة مع ميركادونا. هذه ديال فاميلي كاش عمري جربتها، ولكن ميركادونا déjà جربتها وسبق لي مع شنو كنت عملت بها واحد الخطرة وبارطاجيتها معكم، هذوك بيبيتات الشوكولات اللي فيهم اللوينات. المهم انا هنايا صورت لكم غير واحد شوية صراحه، ما بقيتش كنركز على الحاجة حيت المغرب اختي ما باقي له والو، وحنايا عرفتي راه اكثر من 35 كيلومتر ولا اكثر ديال الطريق اللي كتبقى تابعنا نرجعوا للدار، والفطور كان باقي ما كايناشي. ايوا صافي. المهم صورت لكم غير شوية شوية من الحاجة. هنايا الخميره ديال الحلوى دايرة ب 99 الماركة ديالهم، والريال طبعا ديك دائما كتكون غالية 2 اورو و15. وكاينه واحد الماركة واحدة اخرى ناقصه عليهم ولكن لقيتها ما بقاتش. هنايا هاد حبل الملوك اللي كنديرو في ديك الحلوى، حبل الملوك same كتعمل باورو 85 كتكون مرقده. وهنايا كاينه هاد سافوريز ديال ال vanille، انا نوريها لكم، كيكون هذا سائل arôme de vanille، ها هي جوي ثلاثة القريعات، ولكن غير حين ولكن فيهم الريحه، 2 اورو 69. هادشي ديال الحلوى صراحة شي بعض المرات الليدل كتدخلوا، انا الليدل شحال ما دخلت ليدل، تقريبا وقيله عام ما دخلت ليدل انا وحداهم غير كان البنات الكسكسو عندهم رخيص اورو 89. صافي البنات هنا الفيديو ديالي كيتسالى، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديالي كيف العادة ما تنساونيش شي like و partage الفيديو، الا بغيتو نحط لكم كثر خليوا لي في التعليقات. المهم هنا نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو اخر.